صوفيا بلامان c'est Marseille bébé. شوفي نفهمك واحد العفسه، اذا انت ما رباوكش دوك حنا نعاودو لك التربيه، ما تحشميش. déjà حنايا بشيشنا مالحه. يحبونا بزاف. علينا في l'Afrique، يشوفونا حنا شغل خاوتهم ومنهم وكاع. زدتينا انتيا ال problème تاعك من الفوق دوك كاع. عيالي في الناس في بلادهم، علاه؟ تعاير الناس في بلادهم، سبحان الله. تقول لهم مش تقول راهم عايشين في عصر الحجري. مزية دزاير، مزية عندنا دزاير. l'occasion باش الناس يقولوا المراركه شتو مربيين. المراركه. سوريين. المراركه وجوه الشر راحوا ترجموا لهم اللهجة تاعنا، ترجموا لهم كاع واش هضرت، parce que هما الترجمان باينين هذوك المراركه، هما الترجمان، ترجموا لها هضرتنا. ودوك حنايا هاي شوفي، قال لك كاع سيدي الحب. الدنيا، قال لك نتوما ما نسحقوكمش. وراهي مسكين هذاك ريفكا وهاك قال لك ويبس ماشي التريكو تاع Côte d'Ivoire تماك، وخايف يقول لهم ماشي دزيري، قريب يقول لهم انا ماشي دزيري، مسكين من الخلعه. علاه؟ علاه؟ لا لا. علاه؟ صح، déjà عنصرية ماشي هكا. واش هاد العنصرية هادية؟ على بلادك انت، l'Europe بلادك، بلادك جاية كيما البورتو. قالت لك non، تجيب هذيك كيما البرتغال ولا l'Espagne. وين؟ ça va. وين جيتي باب الواد تحتشو هذا؟ وين البرتغال ولا l'Espagne؟ بوماطي ما تعرفيهاش. بان. تعرفيش بين معطي بجراح بابك l'Espagne قاعد بينا. الله يعطيك، واش نقول لك يا بنتي، حنا اللي فينا يكفينا، زيدينا مشاكلك من الفوق، ندبي علينا رفديك خشك وطبقي روحي البرتغال، ما تقلقيناش وجه الشر. مش عارفه كيفاش répondre. خرجي خرجي طلبي السمح، مش كاع مربيين عليك. خلينا نعبر. خرجي طلبي السمح، pardon، خرجي طلبي السمح، parce que نخلصوا في بلاصتك، ماشي دوك ما يديروا لنا ولا يذكروا فينا الشعب تما. parce que انت كي تمثلي نفسك ما كيش تمثلي في les Algériens كامل. إيه. بالكي. ما يش تمثلنا.